إزاي ممكن تتخلّص من الشخير أثناء النوم؟ هي إيه أسباب الشخير الأول؟ قال لي أسبابها التقدُّم في العُمر وتناول الكحوليات والمهدئات، كمان تاريخ العائلة كعامل وراثي، كمان مشاكل الصحة العامة زي زيادة الوزن وهرمون الحمل وبعض الإجراءات في تغيير نمط الحياة لعلاج الشخير أثناء النوم نعمل إيه؟ قال لي 1 حاول إنك تقدر أو تساعد نَفْسك في إنقاص الوزن، كمان تجربة تمارين الفم اللي هي تمارين البلعوم الفموي، كمان الإقلاع عن التدخين وتجنب المشروبات اللي هي الكحوليات، ده كله ممكن يساعدك على التخلص من الشخير. لو عايز ترجع للمصدر، مصدرنا هو موقع المرسال.